السلام عليكم. المستشار الأستاذ صوفي بشعيب جامعة خميس قصيبة، مستشار اللي كيمثل الطيف ديال المعارضة. كما تبعتوا معنا الدورة ديال الاستثنائية المنعقدة بجامعة خميس القصيبة ليوم 17/12/2021 اللي تو الآن يعني لاحظتوا كما تبعتوا معنا الدورة اللي فيها 3 ديال النقاط. فيها النقطة عثمان فيها النقطة ديال الدراسة والمصادقة على واحد الباب أو واحد الموضوع اللي سموه النافورات العمومية بالدواوير التابعة للجماعة، وأيضا المصادقة على واحد مشروع ديال التهيئة أو ديال القيام بمجموعة من الإنشاءات والمنجزات اللي عهدوا بها لواحد الشركة اللي شركة التهيئة ديال الإقليم سيدي بنور، وأيضا المصادقة على تشكيل واحد اللجنة ديال المعارضة اللي هي لجنة المرافق والخدمات العمومية. لاحظتوا أننا جينا في الوقت المحدد من الرباط، جشمنا السفر من أجل الساكنة، وكنتفاجئوا في بداية الدورة أن الرئيس السابق تيقوم بواحد المحاولة ديال الاستفزاز ديالنا وديال التهديد ديالنا، ووصل الأمر إلى السب والقذف والتلفظ بكلام نابي في حقنا، بالحضور في حقي أنا شخصيا. ووصل به الأمر أنه كيهدد بالدرك وكيهدد بالأمن كما هدد في الدورة السابقة، وتيقول لي كلام أنني قادر على الطرد ديالك، وسبق لي طردتك في الفترة السابقة، الفترة اللي كان زور فيها محضر ديال الغياب ديالي، وكنت انسحبت بالإرادة ديالي من أجل البحث على مصلحة الساكنة. اليوم عاوتاني هذا الرئيس اللي تم الإقالة ديالو لكون أنه وقع في لبس، مشى للمجلس الإقليمي وتم التصويت عليه كنائب، وكان رئيس تم التصويت عليه في البداية كرئيس في بداية هذه الفترة الانتدابية ديال 2021، لكن وقع له لبس قانوني. بمجرد أنه تم التصويت عليه كنائب مشات ليه الجماعة، وبالتالي صبحت يحضر الآن باش كيعرقلنا ويشوش علينا ويهددنا بألفاظ وبكلمات قاسية ونابية. ووصل الأمر الآن أنه تيحرض علينا الرئيس الحالي باش هذا الرئيس يطردنا من الجلسة، وبالفعل تم الطرد ديالنا من حال الآن طردنا أنا والمعارضة السي عثمان بوعلام، الأخت أميمة، الأخت فاطمة البيضاوي. يعني الآن كنخرجوا من القاعة ديال الدورة، احنا والساكنة اللي كتشوفوهم كلهم هما معنا متضامنين. أنا دافعت على الساكنة باش ما يطردوهمش لأنهم جربوا العملية أو جربوا هاد المسألة اللي كانوا مصممين عليها ومتفقين عليها باش يطردوا السكان، لأن السكان أو الساكنة كانوا ما كيحضروش للدورات، كانوا مغيبين، كانوا كيعيشوا الترهيب والتخويف. كنت في 2009 ديما كنطالب يفتحوا القاعة، كيصوتوا كيديروها جلسة سرية، ما تيقدر يحضر حتى شي واحد. الآن وحنا يعني هادو السكان رعاية ديال صاحب الجلالة نصر الله وأيده، صاحب الجلالة ينادي بالديمقراطية، نحن نعيش في بحبوحة الديمقراطية. حضرنا باش جينا من الرباط، خلينا المهام ديالنا، جينا باش نمثلوا الساكنة، جينا باش ندافعوا على مصالح الساكنة، جينا باش نوقفوا إلى جانب هاد الساكنة البسطاء، هاد الناس اللي هما دراوش للأسف اللي محرومين من جميع الخدمات، هاد الناس اللي ما تيقدروش يقربوا حتى للجماعة، أدنى الخدمات ما كايناش. نقلتوا هاد الشيء في وسائل التواصل، نقلتوا القنوات ديالكم، والآن للأسف هانتوما كتشوفوا الآن السيد القائد يعني كسلطة محلية توجهنا ليه على أساس هذا الرئيس السابق يتوقف عند حده وإلا يخرج من القاعة، لأنه كيهدد وكيسب وكيقذف. لما احنا طالبنا في إطار القانون، في إطار النظام الداخلي، باش نناقشوا هذه النقطة ديال النافورات اللي كيتكلموا عليها، وصححنا لهم أن الأمر ما كيتعلقش بالنافورات، واش كيقصدوا السقايات، صححنا لهم المفاهيم والمصطلحات. دخلنا عديد من المرات كنطالبوا الرئيس باش يمارس صلاحيته ويوقف هذا السيد هذا اللي هو الرئيس السابق اللي تمت الإقالة ديالو ومعاينة الإقالة ديالو من قبل السيد وزير الداخلية. هذا السيد هذا يعني جا باش كينتقم. إذن أشنو دار؟ خرق القانون، حرض الرئيس الحالي وبدا تيتكلم مره كيقاطعنا، وبالتالي لجؤوا لواحد العمليه ديال التصويت اللي هي تعسفيه، لاننا طالبنا بالدراسه ديال هذه النقطه ديال النافورات. يلاه بدينا مشاو للتصويت مباشره. هاد الناس يعني واش كيتجاهلوا او كيجهلوا القانون؟ هما عندهم في النقطه ديال الدراسه
ديال الدوره اليوم، او الجدول ديال الدوره ديال اليوم الاستثنائيه فيه دراسه ومناقشه والمصادقه. مشاو مباشره للتصويت باش يمنعونا من الدراسه والمناقشه مع الساكنه، باش الساكنه ما يسمعوش اشنا هما هاد النافورات وفين كاينين هاد النافورات وشكون غيسير هاد النافورات وبشحال غيتباع هاد الماء، واش بالليطرو ولا بالغرام ولا بالكيلو. وهذا الشيء كله كنا غنناقشوه مع الممثل ديال الصندوق ديال المكتب، عفوا المكتب الوطني للماء الصالح الشرب اللي حاضر وبغى يفسر لنا وبغى يوضح لنا ويقوم بالايضاحات. للاسف حتى هو منعوه من الكلام، ما خلوناش نكملوا مع المناقشه، ما خلوناش ندرسوا. الوقيته اللي كان خصو يتطرد الرئيس السابق لانه تفوه بكلمات نابيه وهددنا كما هددنا في الجلسه السابقه، هددنا بالنيابه العامه، هددنا بالسيد وكيل الملك، هددنا بالطرد، هددنا بالدرك. شوفوا كيفاش كيتعاملوا اليوم. بغاو يفرغوا المجلس من المحتوى ديالو، بغاو يعارضوا جميع المكتسبات ديال البلد ديالنا اللي تنادي بالديمقراطيه، اللي تنادي بالمصالح ديال الساكنه وديال الساكنه اللي بعيده عن المركز. اين هي الجهويه في هذه الجماعه؟ اين هي الديمقراطيه؟ اين هي الشفافيه؟ يعني مستشار كيطالب بمناقشه واحد النقطه اللي من حقه، اللي كيمثل الدائره ديالو ومتعاقد على المصالح ديالها. انا امثل جميع الهموم ديال هذه الساكنه كلهم، ماشي غير الدوار اللي فيه انا، جميع الدواوير وهما حاضرين مؤدبين متخلقين، ما داروا لا فوضى لا اي شيء. حتى حنا كذلك ناقشنا في اطار القانون. السيد القائد كان حاضر اللي كيمثل السلطه المحليه، ما شافش شي حاجه، ولكن الان كيجي لعندي تيقول لي خصك تغادر والا غادي ننفذوا الطرد بالقوه. شوفوا التعامل كي داير. الوقيته اللي انا كنناقشوا تنقول ليه كنتي حاضر وسمعتي الرئيس السابق اشنو قال، راه تلفظ بكلام نبي في بدايه الدوره وبغى ينسف الدوره. للاسف وفروا ليه الظروف باش ينسف هذه الدوره وباش يحرمونا حنا كمعارضه اللي كنحملوا على الكاهل ديالنا الهموم ديال الساكنه. الساكنه كانوا في البدايه غادي يطردوهم بدعوى ما عندهم حتى شي حاجه. واحد المواطن يعني بغى حتى هو يبدي رايه، من بعد مشى بحاله غادر. بقاو المواطنين ملتزمين بالهدوء ومتبعين الدوره ومتبعين المناقشه، بغاو يصوتوا باش يطردوهم. حاولت جاهدا باش يتراجعوا على القرار، تراجعوا على القرار، من بعد دازوا لي انا كمستشار باش يصوتوا واحد التصويت اللي هو غير قانوني غير شرعي تعسفي. الهدف منه هو الحرمان ديالنا من مناقشه هموم الساكنه وانشغالات الساكنه. وبالتالي احنا الان مطرودين من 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 من, من الدوره ديال جماعه خميس قصبه، الدوره الاستثنائيه اللي مخصصين فيها 3 نقاط، وفيها نقطه اللي كتعلق بالمصادقه على لجنه المرافق والخدمات العموميه اللي هي عطاها القانون للمعارضه. ربما كيهدفوا باش يحرمونا منها بعد ما سيطروا على المجلس، بعد ما السيد الرئيس السابق صوتوا عليه، دار الزوجه ديالو كنائبه من النواب وفرق المناصب على في اطار التصويت طبعا بيناتهم. ترأسوا الاعضاء الباقين اللجان ومجموعه اخرى داروهم نواب ديال السيد الرئيس الجديد بما فيهم الزوجه ديالو، في حين بغاو يحرمونا احنا من حقنا المشروع اللي عطاه لنا القانون. ما عطاوش لينا هما، ماشي صدقه منهم، ماشي منا منهم، وانما عطاه لنا المشرع وعطاه لنا القانون. واليوم كنا غاديين نصادقوا على هذه اللجنه وتقدمنا يعني بطلبات باش نترأسوها، باش نترأس انا شخصيا ويكون السيد بوعلام والنائب والاخوات اللي معايا أميمة الزرهوني وكذا فاطمه البيضاوي كاعضاء في هذه اللجنه. فكان الهدف هو انهم يفوتوا علينا ان نمثلوا الساكنه في هذه اللجنه او في هذه اللجنه اللي عطاها لنا القانون بقوه القانون بعدما سيطروا على جميع اللجان. بالتالي هاد الناس مولفين انهم يسيروا الامور بالصوت الواحد وكيهدفوا انهم يكون غير كلمتهم اللي كاينه، ما يمكنش يكون شي حد اللي غيعارضهم، ما يكونش شي واحد اللي يدافع على مصالح الساكنه. لما جينا بقوه نعارضوا مصالح الساكنه، وبغيت نجاوب على واحد الكلمه اللي قالها هذا الرئيس السابق اللي هو المسمى عبد اللطيف بن الصحراوي. قال لي انا جريت عليك هذه 6 سنين وهددتك بالنيابه العامه. انا بغيت نجاوب الراي العام نقول لهم هذا كلام اللي هو غير مسؤول، كلام فيه قذف وتهديد. انا مثلت الساكنه في واحد الفتره في 2009، في 2015 ايضا مثلت الساكنه بالرغم من المضايقات، بالرغم من الممارسات اللي هي غير قانونيه باش ما نوصلش للمجلس او وصلت. لكن في الفتره السابقه تم تزوير واحد المحضر في حقي انني تغيبت بدون عذر في الوقت لان ما متوصلش بالاستدعاء. ولكن لما شفت بان المجلس بهذا الشكل اللي كاين دابا، انهم كاين جهه وحده اللي مسيطره بواحد الطريقه وكتصوت على امور ولو ما تدرسهاش ولو ما تناقش بهذا الشكل. تصوروا ان الدوره كتاخذ 5 دقائق
وحنا القانون عطانا 15 يوم وحنا خصنا نناقشوا. كتاخذ الدوره 5 دقائق كيصوتوا على مصالح مهمه وحيويه ديال الساكنه. انا فضلت ننسحب وما طعنتش فيهم، وللاسف حتى من اللي عيطت لي الفرقه الوطنيه في اطار واحد الملف ديال الفساد اللي كانت تفتح لهم من هنا وعيطوا لي باش نكون شاهد في اطار شكايه مجهوله. ما مشيتش. علاش؟ لانني بغيت نعطي امور اللي واقف عليها انا وشكايه اللي نكون انا واضحه ومأكد من المعطيات ديالها، وبالتالي ما مشيتش. ورغم ذلك وهذه الشكايه راه مازال غنبحثوا على المآل ديالها. ورغم ذلك من لما نجحت هذه السنه وباشرت المهام ديالي، انتم تشوفوا الممارسات اللي كتمارس علينا، هو انه خاصهم يديروا شي سبب باش يحرموا الساكنه من الصوت ديالهم، الصوت اللي كينادي بالمصالح ديالهم. هما الساكنه كلهم حضروا، انتم شفتوهم كيفاش هادئين مربين متخلقين، ما كاين لا مشاكل لا صداع لا اي حاجه، ما كاين لا اخلال بامن لا اي حاجه. علاش داروا هذه الطريقه ديال يطردونا؟ علاش؟ باش ما نناقشوش المصالح ديال الساكنه. واك الحق، باش ما نناقشوش الحقوق ديال الساكنه. خاصو يبقاو عينيهم مغمضين، خاصهم ما يعرفوا والو. هذا الشيء ملي تنشرت مجموعه ديال الحقائق في وسائل التواصل وفي الاعلام وعلى القنوات ديالكم، هذه رده الفعل اليوم باش ينسفوا الدوره وباش يحرمونا، وبالتالي بقاو بحدهم. حنا غادرنا الان لان السيد القائد كيقول لنا الا ما خرجتوش غادي نسخر القوه العموميه ضدكم. بالتالي حنا دابا الان حنا مطرودين. حنا غادي نراجعوا السيد العامل وغنراجعوا الجهات المختصه حول هذا التعسف، حول هذه الخروقات اللي تمارست اليوم في هذه الدوره داخل جماعه خميس قصبه، واللي هي ماشي هي الاولى. كاين مجموعه ديال الممارسات كلها الهدف منها تضييق على الصوت ديال المعارضه وعلى الصوت ديال المستشار الاستاذ الصوفي اللي تيهدف الى مصلحه الساكن.